بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم. وصفة اليوم بطاطا بالزيت. أنا قشرتها وغسلتها وقطعتها وغسلتها، حطيت لها ملح. هي بتصير بلحمة بس أنا بدي أعملها بالزيت. بدي أحط لها البهارات اللي بتعطيها نكهة طيبة. ثلث ملعقة صغيرة كركم، ثلث ملعقة بهارات الكاري، ملعقة كبيرة كزبرة ناشفة، ملعقة كبيرة بهارات مشكل، ربع ملعقة فلفل أسود، ملعقة كبيرة كمون، ثلث ملعقة صغيرة نعناع ناشف، المعالق المعيارية ثلث معلقة نعناع ناشف، ربع ملعقة زنجبيل، ربع ملعقة زعتر أخضر، ربع ملعقة روزماري، ربع ملعقة هاي أعشاب ريحان، روزماري يعني إكليل الجبل، وربع ملعقة بردقوش، فلفل بودرة حمرا بابريكا ربع ملعقة. الحر شوي بس شوي بيعطي طعم طيب للأكل. كوب معياري زيت الزيتون، نص كوب معياري زيت الزيتون، يعني حطيت كوب ونص زيت الزيتون. الأعشاب اللي حطيتها والبهارات تعطيها طعم طيب. حطيت كوب بصل، كوب معياري بصل، ونص كوب معياري توم، كوب عياري فليفلي مليان شوي، هدول 15 حبة نعناع، كوب عياري جزر مفروم، كوب عياري يعني كوبين جزر مفروم، ملح حسب الرغبة. بخلط كل المكونات مع بعضها. البطاطا صارت جاهزة. زينتها بالفلفل الحمراء والخضراء. هاي البطاطا اللي بالزيت، زيت الزيتون، والبصل والثوم والفلفل والجزر، وهاي البطاطا نفسها بالزيت بس حطيت عليها لحمة. لأنه في ولادي بحبوها بلحمة، في ولادي بحبوها بالزيت. ممكن اشتراك في القناة، لايك، تفعيل الجرس، تعليق حلو، مشاركة مع الأصدقاء. شكرا لكم. جربوها كتير طيبة. هاي فكرة من أفكاري. إن شاء الله على طول بعمل لكم أفكار جديدة. عملتها بالفرن أخف من القلي.